عايش على دين ربي يحفظكم. السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله زينين. عليكم، شلونكم اخواني؟ ان شاء الله زينين، ربي يحفظكم. هلا، عندنا فقرة حلوة جديدة بالقناة اسمها طرائف، وان شاء الله تستفادون من الاقوال اللي قاعد ننزلها لكم او النصائح. يلا ومع السلامة، ربي يحفظكم، في امان الله. ولا المقدمة مع المشهد بس. صحتكم، ان شاء الله زينين، ان شاء الله يعجبكم المقطع. السلام عليكم شباب، ان شاء الله زينين، ان شاء الله يعجبكم المقطع. على صوت ان شاء الله زينين، ربي يحفظكم. السلام عليكم شباب، ان شاء الله زينين. يا زينين، ان شاء الله تستفادون من النصائح، ان شاء الله تستفادون من النصائح. عندنا شو اسمه، عندنا شو اسمه. شلونكم اصدقائي؟ ان شاء الله زينين. في امان الله.